Bonjour. Bonjour. في عندك فياجرا؟ فياجرا؟ ايه. ايه، لمين؟ للخواجة. ايه، على راسي. اي عيار بدك؟ أقوى شيء. 800؟ قد ايه عمره الشخص؟ يعني أكبر مني شوي. بياخد غير أدوية؟ عنده مشاكل؟ لا أبدا، أبدا. أي عيار بدك؟ في 50، في 100. ال100 مش أحسن؟ أنا بتحمل ضميرك. خليه على 50 بس ما بتحمل ضميرك. ما بحمله؟ بده راح يروح. 100. 100 فرد ضرب؟ طيب بدك حبة، علبة، كرتونة، قد ايه بدك؟ قد ايه فيها علبة فيها 4 حبات. 4 حبات بس؟ أكثر ما في؟ ها؟ أكثر ما في؟ مش بدك تزين أكثر من ايه، 4 حبات. ليه؟ ايه ايه. كلها فرد مرة؟ لا، وتعطي إياها كلها فرد مرة. ببلش ينط بالعالي. بصير ينطنط، نطيت تهديه. شو يا إلي؟ شو رأيك بالخبرية؟ ايه بس ما بتعطيش الأربعة مع بعض. لا طبعا. عرضك، غير إذا بدك تخلصي منه. بس إنه غير هيك لا، ما لحد هلا ما بدي أخلص منه. بدك إياه عايزتي بعده منه. ايه خلص، إذا هيك ما عندنا مشكلة. مفعوله منيح. شو بدي فيني؟ شو استني بعده شاف. لا عم بسأل أنا. بتعرفي؟ ما وصل له. ما وصل له، ما عم بكير هلا. تفضلي. ميرسي. يا هلا. ما لنا علاقة، وهو الرب يخلي لنا عينه. كل إنسان رب الحقيقة. مزبوط. على طريقته.